السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الكادويات اللي وصلوني نهار العيد من واحد الاخت، الله يفرحها كما فرحت ليا البنيتات يا ربي. المهم البنات ها هما هادو، غنبدا معكم باول هديه، نتمنى يعجبوكم ونتمنى الصورة تكون واضحة. هنايا لاله هذه العباية، هذه الكتكوته، هذه البنت الصغيرة ما شاء الله غزاله. فيها هاد الوريدات هادو بالتنبات. صراحة زوينة مع هاد الشد هذا. باش ما نطول عليكم الفيديو حتى من بعد ونطويهم. وهذه ثاني الهدية الثانية. نتمنى تخلوا لي الراي ديالكم، اين هي اللي عجبتكم. هذه حتى هي لبنتي ما شاء الله، حتى هي زوينة، الثوب ديالها غزال. هذه ديال بنتي، هذه ديال لاله فاطمة الزهراء. هانتوما شوفوا كي جاتكم غزاله ما شاء الله، مع هاد المجدول هذا او الحزام ومعها الشال. شوف كي كيجي في هاد البارتيات هادو، مع حتى هي شال او لا شد، فيه نفس النبات اللي في العباية. ما شاء الله شكلها زوين، الله يخلف على مولاتها اللي جابتهم ليهم فرحتهم، الله يفرحها. وهذه حتى هي معها واحد الشال، هذه ديال نعمه، ديال بنتي نعمه ما شاء الله غزاله. ما تنساوش تخلوا لي في التعاليق اين هي اللي عجبتكم. وهذه ديالي انا ما شاء الله زوينة، عجبني الثوب ديالها بزاف، ثوب طايح وزوين صراحة. يعني الصورة راه ما عطيهمش حقهم، يعني مباشرة تبارك الله زوينين. فيها هاد الرشيمات ديال التنبات، فيها في الكميمات نفس اللي فيها في الصدر والتحت، ومعها هاد الشال. ما شاء الله غزاله. دعوا مع هاد السيدة اللي صيفطتهم، الله يسهل عليها ويفرحها كما فرحت البنيتات في هاد العيد. وصلونا بالضبط نهار العيد. ولهنا نقول لكم السلام عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم هاد العبايات وتخلوا لي الراي ديالكم اين هي اللي عجباتكم.